عبد الله من الصف الخامس، وبعده حسان من. والصلاة على أهلها. وبعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. وقال الله تبارك وتعالى: عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. وقال الله تعالى: إذا زلزلت الأرض زلزالها. يقال في الله: هلم بنا في جولة لنلقي نظرة عابرة على بعض أمارات الساعة في العصر الراهن، وما هي كائنة إلى قيام الساعة. أما أول أشراط الساعة فنار تحشر الناس من المشرق إلى المغرب، وأن تلد الأمة ربتها، وأن الحفاة العراة العالة رعايا الشاي يتطاولون في البنيان، وأن يتباهى الناس في المساجد، وأن يتدافع أهل المسجد لا يجدون إماما يصلي بهم. ومن أول هلاك هذه الأمة الجراد، فإذا هلك الجراد تتابعت الأمم كنظام السن. وقال الصادق المصدوق رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قيل: كيف يبعثها يا رسول الله؟ قال: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب حتى يمر الرجل على القبر فيتمرغ عليه ويقول: يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر وليس به الدين إلا البلاء. أيها الإخوة الكرام، وإذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما والزكاة مغربا، وأطاع الرجل زوجته وأبقى أمه وبر صديقه وجفاء أباه، وارتفعت الأصوات في المساجد، وكان زعيم القوم أرذلا، وأكرم الرجل مخافة شره، وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمعازف، ولعن آخر هذه الأمة أولها، فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء خسفا ومسخا. أيها الحاضرون، ومن أشراطها أن يقل العلم ويظهر الجهل، يتقارب الزمان فتكون السنة كالشهر والشهر كالجمعة، وتكون الجمعة كاليوم، ويكون اليوم كالساعة، وتكون الساعة كالذرة في النار، وتظهر الفتن ويلقى الشح ويكثر الهم ويظهر الزنا وتكثر النساء ويقل الرجال، حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. وإن من أشراط الساعة أن يفسو المال ويكثر حتى يخرج الرجل بزكاة ماله فلا يجد أحدا يقبل ما فيه، وتفسو التجارة ويبيع الرجل البيع فيقول: لا، حتى أستأمر التاجر بني فلان، ويلتمس في الحي العظيم الكافر فلا يوجد، وحتى تعود أرض الأرض مروجا وأنهارا، وأن ترى الرجل يدخل البيت لا يشك من رآه فيدخله لسوء ويرى أن الكفرة عليه. ولا تقوم الساعة حتى تكون 10 آيات بينات: الدخان والدجال والدابة ونزول عيسى بن مريم وفتح يأجوج مأجوج وثلاثة خسوف، خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بالجزيرة العرب. وآخر ذلك نار تخرج من اليمن وتطرد الناس إلى محشرهم، وطلوع الشمس من مغربها، إن الساعة لا تقومن حتى تطلع من مغربها. فإذا طلعت فرآها الناس آمنوا أجمعون، فذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. وروى عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي يكاتب اسمه اسمي واسم أبي اسم أبي، يملأ الأرض قسطا
وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. يرضى عنه ساكن السماء وساكن الأرض. لا تدع السماء من قدرها شيئا إلا صبته مدرارا، ولا تدع الأرض من نباتها شيئا إلا أخرجته حتى يتمنى الأحياء والأموات. وهو محمد المهدي من عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ولد حسن بن فاطمة، أخواله كلب أجل الجبهة أقنى العنف، يأتي للرجل في ثوبه ما استطاع أن يحمله، ويبايعونه بين الركن والمقام، ويملك 7 سنين ثم يتوفى ويصلي عليه المسلمون. وقد أوصانا الصادق المصدوق رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الرايات السود قد جاءت من قبل خراسان فأتوها فإن فيها خليفة الله المهدي. الآن أختتم الكلام بهذه الحديث الشريفة وآخر دعوانا الحمد لله.